السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ معانا النهاردة امتحان الميد ترم بتاع اعدادي هندسة عين شمس. بإذن الله هنحل التمرينين اللي كانوا في الامتحان، والتمرينين عبارة عن عملية رسم للممسات والدوائر، والتمرين التاني استنتاج المساقط للايزومتريك دون. هنبدأ بالرسمة الأولانية ونسمي بالله كده، بسم الله الرحمن الرحيم. تمرين بسيط بإذن الله مفيهوش أي مشكلة. دايما أي عملية رسم هندسي عشان أبدأ أشتغل فيها لازم أعرف المحاور كلها وأرسمها، وده بيأثر عليا نص المسافة في التمرين. هنبدأ كده بالسنتر كالآتي. السنتر لاين عندي أهو، بالشكل ده. عندي هنا ارتفاع السنتر اللي فوق مدوني 56 مللي، أقيس 56 وأعلم. بعد كده عندي سنتر الجزء دون على زاوية 45 وبآر 56، طبعا هتبقى في المركز دون. هفتح البرجل على 56 وممكن مفتحوش، انا كده كده قايس ال56 الناحية دي اهي، واعمل خط ونقطة خط ونقطة وهكذا. السنتر على زاوية 45، جيب المثلث ال45 كده. الرسمة جاهزة على الرسم. أول حاجة عندي هنا أهو الفاي دي 24، يعني نص القطر بتاعها 12. هفتح البرجل على 12 خلصنا من الدايرة اللي فوق. عندي المسدس اللي تحت دون الرؤوس بتاعته طولها 32، البعد ما بينها وهنا 32، يعني لو انا رسمت دايرة تمص الرؤوس كده انا هجيبها بالمثلث ال30 60. ازاي؟ هعمل نص قطرها 16، افتح البرجل كده على 16 وارسم دايرة بالشكل ده، واجيب المثلث ال30 60 وابدا ارسم الاضلاع بتاعته. هاجي عند السنتر هنا، نفس الناحية التانية نفس الكلام، هقلب المثلث الناحية التانية، خلصنا من الأجزاء دي. فاضل معايا الجزء دون، قال لي هنا الار 20. أفتح البرجل على 20 كالآتي،
وارسم قوس بالشكل ده. عندي هنا بيقول لي الار 20 اخلص منها. الناحية التانية الار 20 اخلص منها بالمرة. هنا الار 24 افتح على 24 واركز هنا. كده بقى فاضل لي الممسات الخارجية للأجزاء الخارجية بتاعتنا. أول حاجة هنا قال لي الار 20 ده مماس خارجي للدايرة دي والدايرة دي، يعني هو طالما خارجي أضيفه على الجزء ده. يعني هنا عندي الار 20 يبقى 20 زائد 20 40. وهنا الناحية التانية الار 20 يبقى برضو 40. افتح البرجل على 40 واركز هنا، اعمل قوس. الناحية التانية نفس الكلام، هركز هنا اهو. كده المماس ظهر معايا. عندي الناحية دي 36 برضو مماس خارجي، يبقى 36 زائد 20 يبقى 56. وهنا 36 زائد 24 يعني 60. يبقى أنا هنا هركز ب56. وأعلم كده. وهنا 60. أركز في التقاطع دون. خلصنا من الجزء دون. عندي الجزء الأخير دون، هو مماس لده وده. هجيبه ازاي؟ هقف في السنتر ده هنا واجيبه بالشكل ده. تمام. فاضل عندي الجزء اللي جوه دون، نجيبه ازاي؟ هنا بيقول لي ار 12. افتح البرجل على 12 واركز كده. الناحية التانية نفس الكلام. وبدون أي حسابات هركز هنا. أدي أول قوس. القوس التاني. فاضل معايا القوس المماس الخارجي للدايرتين دول. هنا هطرح منه أنصاف الأقطار دي. يعني 76 هشيل منها 24. يبقى أنا عندي 52. وهنا 76 أشيل منها 20 هيبقى هنا عندي 56. أفتح البرجل على 52 وأعلم هنا. المرة التانية 56 وأعلم هنا. هركز في التقاطع وأبدأ أرسم المماس بتاعه. سنتر برجلي كده.
كده التمرين الاول خلص. هنبدأ نخش على التمرين الثاني وهو استنتاج المساقط الثلاثة للايزومتر. هقسم اللوحة 4/4 كده. تمام. هرسم كروكي لمقاسات المساقط. ادي عندي المسقط الجانبي السايد فيو، وادي المسقط الرأسي الاليفيجن، وادي هنا الافقي جانبي رأسي افقي. وابدأ اعرف منه من الايزوميتر مقاسات المساقط. ارتفاع المسقط الجانبي اللي هو هبصله بالشكل ده من هنا 95، بالتالي هيبقى الرأسي 95 زيه. عندي طول الرأس 100، يبقى عندي الأفقي 100 زيه. عندي هنا عرض الجانبي 70، بالتالي الأفقي هيبقى زيه 70. نبدأ نرسم في المساقط كده ونقسم المقاسات دي معانا، نحطها كده واحدة واحدة. الجانبي 70 أقيس 70، وارتفاع 95، هيروح طبعا ناحية الرأس هكذا. هقيس 100 للرأسي، هنزل للأفق تحت. طبعا هنا 70، كده رسمت المربعات اللي انا هرسم جواها المساقط بتاعتي. دايما عشان ابدا اشتغل في استنتاج اي مساقط ادور على جزء مصمت في اي مسقط وهبدا اشتغل منه. انا اللي انا شايفه من الناحيه دي، عندي هنا الجانبي، عندي القاعده هي واضحه، وعندي الجزء المايل ده واضح. ابدا ارسمهم هيسهلوا عليا حاجات كتير قوي. طبعا هنا قال لي ايه؟ اول حاجه
القاعدة دي ارتفاعها 35. قيس 35 كده كده. طبعا دايما تبقى مقاساتي خفيفة. الخطوط عندي خفيفة اللي انا هشتغل بيها كده، بحيث ان انا لو عايز امسح بكل سهولة. بعد كده ارتفاع الجزء المايل لحد الاخر عرضه كام؟ مدوني هنا 40 الجزء المايل ده. هقيس 40 كده. انا خلصت من الهيكل الخارجي في المسقط الجانبي. اجي اطبق الكلام ده على المسقط الافقي. اعمل ايه؟ اقيس 40، هنزل كده اهو واقيس 40. ادي 40. اجي ابص الاقي حدود الجزء ماشيه ماسكه الجسم من اوله لاخره، يبقى هو خط واحد كده. هبدا اسقط الحاجات دي على المسقط الرأسي. هاجي الاقي القاعده ارتفاعها 35 اهي. هنزل كده نقطه من هنا ونقطه من هنا. بعد كده قال لي الجزء المايل عرضه من فوق 60. هسنتر المسقط. وابدا اشتغل. احط ال60. ادي عندي 60. 30 من على اليمين، 30 من على الشمال. اوصل النقطتين دول ببعض. كده ظهر عندي برضو الشكل الخارجي للرأس. نبدأ نخش على الأجزاء الداخلية للجسم. أول حاجة عندي هنا إيه؟ في الإليبس نص إليبس، الآر بتاعتها 12. أمسك البرجل وأفتح 12 كالآتي. طبعا الجزء ده هوا كده. أنا باصص الإليفيشن من الاتجاه ده. بعد كده قال لي الجزء الخارجي ده ار بتاعته 25 والسنتر اهو. هقيس 25 واركز هنا كده. جبت الجزئين دول. فاضل عندي الجزء اللي هو شبه النفق اجيبه ازاي؟ هو قال لي من على ارتفاع 25 في المسقط الجانبي. اقيس 25. ادي 25 مللي. اعمل خط خفيف كده. بعد كده قال لي البعد هنا 10. هقيس 10 مللي. وبعد كده هو الجزء ده 20. قال لي ارتفاعه من بعد ال25 50. هقيس 50 واطلع لحد فوق. نفس الكلام من الناحية التانية. واوصلهم ببعض.
كده بدأ الجزء ده يظهر. طب لازم مجرد ما اخلص الجزء اشتغل عليه في بقيه المساقط بحيث ان انا ما انساهوش. طب انا عملت الجزء دون، هيظهر من هنا ظاهر كده اهو. بعد كده هيبقى ايه؟ داش، لانه هيدن هنا اهو مختفي، حتى دخل في المنطقه دي وقطع فيها. هتظهر هنا معايا بالشكل ده. هنقلها كده الاسقاط بتاعها داش هنا وداش هنا، وجه هنا ظهر المنظر اللي هو ظاهر لي دلوقتي من هنا. تمام. طب تحت نفس الكلام، داش لحد من اول الجسم لاخر الجسم. كده خلصنا من الجزء ده. فاضل معايا الاجزاء الخارجيه دي. هنا بيقول لي الار 10 في الجزء دوت، يبقى انا هاجي هنا هقيس 10 مللي من هنا و10 مللي من هنا واعمل سنتر. ادي السنتر لاين بتاعي. همسح الجزء ده، اركز بالبرجل كده. كده جبت الجزء المدور من بره. فاضل معايا الجزء دون. بيقول لي هنا طالع 5 مللي ونازل بنفس الكيرف دون، اللي هو كام بقى؟ مدوني هنا من نفس السنتر ده ماشي كده على نفس السنتر ار 15. يبقى انا هبعد من الجسم اللي هو الجزء المايل ده، هبعد 5 كده اللي هو ده. هقيس كده 5 بالشكل دون، وهنزل بخط داش برضو كده. قد ايه بقى؟ هو كده كده قايل لي 15 اهو، هي كده كده هقيسها 15 كلها داش. على نفس السنتر بيقول لي الكيرف الداخلي دون ار بتاعته 25. افتح 25 واركز هنا وتبقى داش. هتتقاطع تحت مع القاعدة، وده سبب انها راجعة لورا من النقطة دي. همثل الاجزاء دي هنا ازاي؟ هبص هنا في الرأسي، قال لي هنا 60. ادي السنتر بتاعي، السنتر لاين اهو. هقيس من هنا 30 ومن هنا 30 الارتفاع بتاع القاعدة. طبعا احنا هنا الجزء المدور عشان ما ننساش رافع لحد فوق كده من الجسم اهو في الحتة دي. تمام. هنا ارتفاع الجزء دون بقى خلاص كده هنبدأ من هنا. ارتفاع الجزء ده 35. برضو خط خفيف كده نعمله. ادي الخط الخفيف بتاعي اهو، عشان بعد كده امسح الزيادة اللي فيه. هيطلع معايا كده
اللي هو الجزء ده هيطلع هنا وهنا، مستطيل واحد اطلع بيه كده. نفس الكلام من الناحية التانية. هيوصل لحد فين؟ الخط ماشي معايا ومكمل لحد التقاطع دون اللي هو ظهر معايا هنا في النقطة دي. امشي كده، اي زيادة بقى ايه اشيلها. اتقل على الشغل عشان يوضح. فاضل معايا الجزء اللي هو شبه الحرف ال ده، هظهره هنا ازاي؟ هنا بيقول لي ارتفاعها 10 مللي من هنا ومن هنا، من على اليمين ومن على الشمال. هقيس 10 كده، واعمل خط خفيف كده، خط خفيف كده. الجزء ده 8 مللي. هقيس 8 من هنا و8 من الناحية التانية. واصل لحد فين معايا؟ مكمل كده الكيرف طالع لحد أول القاعدة اللي هي عند ال35. يطلع كده كده. كده خلصنا من الجزء بتاع المسقط الرأسي. أسقط الحاجات دي تحت على الأفقي على طول. لو لاحظنا هنا هنلاقي أول حاجة الآر الإليبس ده اللي هي آر 12 هنا واخدة لحد 20 مللي. أمسك كده أعمل لها إسقاط أهي من تحت كده، أدي 20. نفس الكلام من الناحية التانية، أدي 20. تمام. بعد كده الآر 25 ماسكة من أول الجسم من هنا أهي، الحتة ال40 أهي، وأدي آخرها هنا. أعمل لها إسقاط كده. سوري. هي ماسكة كده، اللي هيبقى خط متصل اللي هو حدود الجزء ده. أنزل بيه كده، وأنزل بيه كده. الآر 25 هتبقى عاملة حرف ال المقلوب دون كده هنا وهنا. أنزلها كده، النقطة دي هنسقطها تحت بالشكل ده. يبقى الخط ده اهو كده، الجزء ده هو ده. فاضل معايا ايه كده؟ الاجزاء دي. هنا بيقول لي 60 والجزء اللي فوق هنا 60، هيبقوا مشوا على استقامة واحدة. لو مشينا كده مع الخط ده كده هيبقى على استقامة واحدة 60 كده كده. أظهر الكلام ده ازاي؟ هنا هسيب 5 مللي اللي احنا قلنا عليهم، ادي 5 ومن هنا 5، وبعد كده اطلع ال10 دول. هجيبهم من فين؟ هجيبهم من الرأس.
امشي كده كده، دي اللي هي المسافة اللي كانت 8. اعمل لهم اسقاط من الرأسي اهو لحد اخر الجسم بره. امسح الزيادة دي. بعد كده عايز اجيب الكيرف اللي جوه ده، هيبقى اسقاطه من فين؟ هجيبه من هنا، اشوف هو وصل لحد فين من الناحية دي اهو بالبرجل هنا، واعلم كده. يبقى ده الجزء الكيرف اللي عامل كده، تمام، اللي هو الخط ده. طب اجيب الجزء التاني بتاعه من فين؟ من هنا. انا كنت قايس بالشكل ده، هقف في السنتر هنا عند 10، اطلع فوق سنة واجيبه من هنا. سوري، لا، هجيبه من هنا، هقيس 25 من هنا كده. هنا هيبقى 25 واحط عليها ال10 دي، يبقوا الاتنين على بعض 35. هقيس 35 من اول الجسم كده. نفس الكلام من هنا 35 كده. تظهر داش من هنا. ده الجزء الاسطواني اللي هو اللي جوه. فاضل عندي الجزء اللي عمل زي النفق ده، اللي هو ده. اعمل له اسقاط من هنا، ممكن اخد مقاسات، ممكن لو مقاسات ادي ال10 اللي احنا اتفقنا عليها من هنا، بعد كده 20 وال10 ظهرت معايا. امشي كده خط خفيف، وهنا خط خفيف، هنفهم ليه دلوقتي هيبقى خط خفيف، وهنا خط خفيف، وادي الناحية التانية. هنا بادئ معايا من اول الجسم من هنا، وانتهى عند الجزء المايل دوت. يبقى انا اعمل له اسقاط من النقطة اللي فوق دي بالشكل ده واقفلها، وهنا نفس الكلام انتهى هنا. يبقى الجزء المايل ده ظهر بالشكل ده هنا. طب وبقيته هيبقى ايه؟ داش هنا كده. طب هو داش في الجزء اللي ورا. طب بالنسبة للجزء اللي قدام تقاطع مع الاسطوانة دي، هجيبه منين التقاطع دون؟ برضو هعمل خط خفيف كده من هنا كده اهو، وادي نفس الخط الخفيف، واعمل له اسقاط في التقاطع اللي فوق اهو. انزل هنا دي نقطة، من هنا نفس النقطة. يبقى الجزء اللي هنا هيبقى داش، والجزء اللي هنا متصل بالشكل ده. طبعا هيقفل كده وهيقفل كده. ده الجزء المفتوح من هنا. تمام يا شباب، ارجو ان يكون الشرح واضح. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.